لو بتحب الحديد والجيم يا كابتن يبقى اكيد هتكمل الفيديو ده للاخر، عشان انا عملت لك النهارده فيديو باي وتراي دمار. الكلام النهارده على تمرينه قويه جدا، فاهم حاجه اتاكد انك تنزل تكتب لي كلمه السر في الكومنتات. يا متين يا رب تاكد انك تكون عامل متابعه وشير لصاحبك، شجع معايا، يلا بينا. كده يا كابتن النهارده بعضلات البايسبس دمبل ارتكاز من احسن الزوايا اللي فعلا هتشوف منها ضخامه عضليه. الجنب اللي عندي الشمال هو الضعيف، عشان كده هبدا بيه. يا متين دمبل 30 كيلو يا كابتن، ثبت كوعك في ركبتك، خليها باتجاه الركبه الثانيه، سمي الله، يلا بينا. خد نفسك وادخل على الجنب الثاني على طول، يلا بسم الله. اللي بعده ادخل بعدها يا كابتني على الكابلات، طلع البكر لفوق، وقف في النص بالظبط، ثبت نفسك كويس، بسم الله. دقيقتين راحه ولا بعده؟ يلا بينا. ده بامب ده ولا ايه؟ تعال ندخل بعديها اخر تمرينه للباي النهارده، هم 3 بس 3 على الرايق. هامر كيرك، لو جربت التمرينه دي وما تلاقش عضلات، العيب فيك انت مش في التمرينه. صح معايا. ندخل بعديها تراي يا كابتني، هخش بالزجزاج على الكيبل، واعمل حسابك اللي في كمال اجسام ما ينفعش تبقى شخص عادي، لازم تبقى مهووس عشان يطلع لك عضلات، ولازم تحلم ويبقى عندك طموح انك تشيل اوزان كتير وانت بتتمرن صح، لسه مش مجرد اللي انت بتشيل وزن وخلاص. يا ربي بسم الله. يا متين يا رب. 4 5 لا حول ولا قوة إلا بالله، 6 7 8 9 خير واحد 10. انت اللي اخترعت تمارين، وانت اللي ربنا مكنك في الارض، يبقى انت اللي تقدر تشيل اوزان ما تتخيلش ان انت تشيلها. اول مره دخلت الجيم كنت بلعب صدر، البار وقع على صدري فاضي، وقعدت بتاع ربع ساعه مش عارف اشيل عشان كان الجيم فاضي. ولو كان حد قال لي ان انا هبقى بالشكل ده او بالقوه دلوقتي دي، مستحيل كنت اصدق. انت كمان تقدر تعمل كده، ممكن توصل لحتت بعيده قوي ومن غير ما انت تكون قاصد حتى. كمان مجرد استمراريتك تخليك توصل لده. هاخد دقيقتين راحه، خش على اللي بعده. ندخل بعديها لونج هيد يا كابتني، هتخلي البقره تقريبا